انت عارفه ان انا دايما بقولك عايزه امثل واغني وكده صح؟ اه ما شاء الله. طب في مخرج شافني النهارده وقال لي ان انا ممكن امثل معاه وكده. طب روحي مع الكلام. يعني انت موافقه؟ اه انا موافقه. طب ايه ده يا روح؟ وبابا هيوافق؟ اه عادي بابا. طب ايه نجلاء فتحي احنا موافقين مش مشكله. طب ما ممكن البس بدله. ده انت حمار. انت ماشيه معاه ايه في اللي عندهم السل ولا المخفيين؟ يا ماما بطلي غلط يا ماما. فيها بص يا ماما. لا يا ماما ما فيهاش كده. ما يسمعوا ايه لابوك يا رماله؟ خلاص حاضر يا ماما. ممكن اقول لك لا اصل بيقولي لي كانت فرصه. اه كانت فرصه. عندك حق يا ماما. المشكله لا بابا. ايه يا ماما عايزه احترف بقى الفن وبتاع كده. احترف الفن هتفضلي ولا ايه؟ فيها ايه يا ماما عشان ابقى غنيه؟ يا ماما انت بقى غنيه ماما عشان تبقى غنيه. ما تخافيش هبقى محترمه. ايه المشكله؟ يا ماما مفيش حد يمشي انت كده مبقاش محترم. هو انت عندك موهبه اصلا؟ يا ابني هنشتهر بقى ويبقى معانا فلوس كتير وكده هنغنيك. مفيش الكلام ده. فيها ايه؟ لا دي فرصه مش هتتعوض. اه بقول لك ايه انا هوافق خلاص. ما توافقيش. لا ماما هتوافق وبابا هيوافق. خلاص هاجي امثل معاكي. ايه رايك؟ ماشي ماشي تمام تمام. الموضوع يبقى فيه تصوير بالليل وده نتاخر وكده والحاجات دي كلها. مفيش مشكله مفيش مشكله. علاء مش هيبقى موجود معايا. ماشي مش مشكله. ممكن هو مالوش دعوة. احمد مالوش دعوة بحاجة زي كده. انا قلت اقول لك انت الاول. انا نفسي ما تبقاش منه ما ينفعش. منه اسال احمد يا منه. احمد قال لك اه ماشي. ما انا لو كنت عايز اكلم احمد كنت كلمته. انا بكلمك انت. ممكن يطلعك. طب ايه انت عايز تطلعي واحد الموضوع ده؟ فيها مليون جنيه مثلا كده اتجوز واحد تاني. يخرب بيتك. انا مش بقول لك انا مش فاضي لي. انا زهقت. ده كان مقلب. مش عايز اعرفك تاني.